السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذه الحصه اللي غادي نديرو فيها مجموعه ديال التمارين اللي تيخصو الدرس ديال المقادير الفيزيائيه المرتبطه بكميات الماده غوندور فيزيك لي و كونتيتي دو ماتير. دونك اول حاجه غادي نديرو يعني قبل ما غادي نبداو في مجموعه ديال التمارين، هذه الحصه غادي نخصوها التمارين. يعني قبل ما غادي نبداو في مجموعه ديال التمارين، اول حاجه بغيت نذكر يعني اشنو هو واحد مول، يعني اشنو تعنيو بالمول، لان كميه الماده عباره على تذكير ديال اجيال جدع مشترك علمي، لان الاغلبيه ما قراوش هادشي. طبقا اذا اول حاجه غادي نديرو غادي نشوفوا اشنو هو واحد المول. قبل ما نهضروا على المول غادي نهضروا على الحياه اليوميه ديالنا. يعني في الحياه اليوميه ديالنا باش نبسطوا الحسابات، دائما اي حاجه كنخدموا بها الا كنتعاملوا بالعينات، في المثال عندي هنا مجموعه ديال الاوراق، اذا بالنسبه لهاد الاوراق الا بغيت نتعامل 3 4 10 20 حتى 100 مزيان، ولكن فاش غادي نولي تنتعامل بواحد الاعداد اللي هي كبيره، مثلا 1000 ورقه 2000 3000 ورقه، اذا ميمكنلياش باقي نتعامل بورقه واحده بالحساب ديال ورقه واحده، تنولي تنتعامل باش بالعينات. دونك كناخذ واحد العينه اللي تتكون من مجموعه ديال الاوراق وكنولي كنتعامل بها. تنقول عطاني 5 ديال لي باكي، عطيني 2، عطاني 4، ما باقيش نقول عطاني 1000 ورقه ولا 2000 ولا 3000. طبقا بحيث ان كل باكي فيها 500 ورقه. دونك اش درنا؟ خدينا 500 فوي، 500 ورقه، جمعناها وحنا نسميوها باكي. مثال اخر في الحياه اليوميه ديالنا، يعني في البيض مثلا نمشيو مثلا عند منحنوت او لا بيسري ديالنا وتنقولوا ليه عطيني 30 مثلا، نقول عطيني بيضه ولا عطيني 2 ولا عطيني 3 ولا عطيني 4 على حسب داكشي اللي بغيت. مي هو فاش يتعامل مع السيد اللي تيبيع ليه البيض، واش غيمشي نقول ليه عطيني 635 بيضه؟ لا، بطبيعه الحال تيتعامل باش بالعينات. وشنو هو العينات؟ 30 بيضه كتعطيني بلاطو ديال البيض، بلاطو. دونك تيولي تطلب ليه على بلاطو ديال البيض. بطبيعه الحال هنا 30 بيضه هي بلاطو، وهنا 50 فوي باكي. دونك اشنو تنديرو؟ كناخدو واحد الحاجه كنجمعوها في واحد العينه وكنعطيوها واحد الاسم. 500 فوي سمينا باكي، و300 بيضه سمينا بلاطو. مزيان. اذا هنا نبدا تاعش ديال العمل على العينات. نفس الامر بالنسبه للافوكادرو. اشنو لاحظ بلي فاش كيقوم بالعمل على واحد التجارب او على واحد كميات الماده معينه، تلقى كميه الماده اللي تعطي واحد الاعداد اللي هي هائله بزاف، 10 أس 26 10 أس 27 10 أس 30. يعني راه واحد وموراه 10 ديال الاصفار اولا موراه عفوا 30 صفر اولا 27 صفر، يعني واحد العدد كيزيد هائل بزاف، يعني يصعب التعامل معه. دونك اشنو هي الفكره؟ هو اننا نخدموا بالعينات. اشنو دار افوكادرو؟ خدا 12 غرام من الكربون، هو يحسب عدد ذرات الكربون المتواجده في 12 غرام من الكربون. شحال لقى 6.02 في 10 أس 23. هو يقول كيف ما قلنا حنا 3 بيضايا بلاطو و50 فويه باكي، قال بلي راه 6.02 في 10 أس 23 دقيقه هي 1 مول من هذه الدقيقه. يعني خدا 6.02 في 10 أس 23 بارتيكول، عطاتنا هي 1 مول من ديك البارتيكول. مثلا هنا غادي نجيو للتعريف ديالنا. المول هو كميه الماده لمجموعه، يعني واحد المجموعه تحتوي على عدد الدقائق اما غيكونوا ذرات، جزيئات اولا الكترونات اولا بروتونات اولا نوترونات الى غير ذلك، يساوي عدد الذرات المتواجده في 12 غرام من الكربون. 12 يعني خدا 12 غرام من الكربون، هو يحسب عدد ذرات الكربون لقى عدد افوكادرو. وشنو هو عدد افوكادرو؟ هو 6.02 في 10 أس 23. هذا هو عدد افوكادرو. هذا العدد تنسميوه عدد افوكادرو. دونك كما قلنا يعني الا خدينا 6.02 في 10 أس 23 من واحد الدقيقه، اشنو تنوليو تنسميوها؟ واحد مول. متفقين؟ اذا اشنو هو عدد؟ دابا غادي نشوفوا ثابته افوكادرو. لا كونستونت دافوكادرو ان ا تساوي 6.02 في 10 أس 23. شنو الوحده؟ مول موان 1. ما معنى مول موان 1؟ يعني هي 6.02 في 10 أس 23 واحد بار مول. يعني عدد افوكادرو يعني فيه 6.02 في 10 أس 23 دقيقه، يعني واحد لان عباره عن عدد
في مول واحد. 6.02 في 10 23 دقيقة في مول واحد. إذا هنا التعريف ديال عدد افوكادرو ان ا اشنا هو؟ هو عدد الدقائق المتواجدة في مول واحد. يعني في هذا المول عدد الدقائق المتواجدة فيه هو 6.02 في 10 23 هو عدد افوكادرو. وثابتة افوكادرو تنعطيوها بالمول موازنة. شرحنا علاش، لأن قلنا 6.02 في 10 23 دقيقة في مول واحد. إذا إلا بغينا جوج مول راه غادي يتزاد هذا عاوتاني، دونك غتكون جوج على جوج مول، 3 على 3 مول، وديما غيعطيني واحد على المول. إذا هنا بغينا نجبدو أول علاقة عندنا في الدرس. إذا غادي نعطيكم مثال. عندي هنا 500 ورقة كتعطيني باك. جيت أنا قلت لك عندي 1000 ورقة. إذا شحال غيكون عندي ديال لي باك؟ اوتوماتيكمون دماغك تيقول لك جوج، يعني كلكم غادي توصلوا انه جوج. السؤال هو كيفاش درتي حتى حسبتي هاد الجوج، يعني شنو هي العمليه الرياضيه اللي عطاتك في الاخر تساوي 2. اذا خديتي بكل بساطه شحال قلت لك انا 1000 ورقه، دونك 1000 فوي ياك. دونك اشنو خديتي 1000 ديفيزي بار 500. اذا عندك هي 2. إذا أشنو درتي؟ خديتي العدد اللي عطاتك، العدد الإجمالي، قسمتيه على عدد الورقات المتواجدة فاش؟ في باكي واحد. في باكي واحد، يعني في مجموعة واحدة. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ كمية المادة، شنو هي كمية المادة؟ هو لو نومبر دو مول. لو نومبر دو مول. إذا كمية المادة ما هي إلا عدد المولات. عدد المولات. هنا شنو عندي؟ عدد المجموعات. متفقين؟ إذا هنا شحال عندي من مجموعة؟ عندي جوج ديال المجموعات. كيفاش درنا تلقينا عدد المجموعات؟ عدد المجموعات خدينا العدد الإجمالي قسمناه على العدد المتواجد في مجموعة واحدة. نفس الأمر غادي نديرو هنا. لو نومبر دو مول باش نحسبو عدد هاد المجموعة اللي تسميناها هنا المول، غادي ناخد العدد الإجمالي مقسوم على العدد المتواجد في مول. شحال العدد المتواجد في مول؟ هو 6.02 في 10 23 اللي هو ان ا، اللي هو ان. دافقين في المثال ديالنا خدينا العدد الاجمالي قسمناه على 500. وشنو هو 500؟ هو العدد المتواجد في واحد باكي. هنا 6.02 في 10 23 هو العدد المتواجد في واحد مول. اذا ان هي ان على ان ا. وهكذا حصلنا على العلاقه الاولى اللي كتقول لي بلي كميه الماده هي ان على ان ا. دونك غادي نكتبو هنا عدد الدقائق على عدد افوكادرو، وعدد افوكادرو هو عدد الذرات المتواجده في مول واحد. إذا كيف ما شفنا قبيله العلاقة ديالنا كمية المادة هي عدد دقائق إجمالية على عدد الدقائق المتواجدة في مول واحد اللي كنسميوها عدد افوكادرو أو ثابتة افوكادرو. إذا هنا غادي نشوفوا العلاقة ما بين كمية المادة والكتلة. إذا شفنا علاقة ما بين لو نومبر دو مول كمية المادة وعدد الدقائق. دابا غادي نشوفوا العلاقة ما بين كمية المادة والكتلة. إذا أول حاجة غادي نديرو غناخدو هاد الباك هذا مثلا غادي نعبروه واحد الميزان. غادي نلقاو مثلا عندي هنا 1 كيلوغرام. إذا الكتلة ديالو لاماس ديال واحد الباكي هي 1 كيلوغرام. متفقين؟ هنا غناخدو واحد مول وغادي نمشيو نعبروه. فاش غادي نعبرو واحد مول غادي يعطيني ام. وشنو هي ام؟ هي لاماس مولار، هي الكتلة المولية. إذا أشنو هي الكتلة المولية؟ ما هي إلا كتلة مول واحد. يعني واحد الدقيقة فيها 6.02 في 10 أس 23 بارتيكول دقيقة. دونك هاد المجموعة هي مول. إلا جينا عبرناها غتعطيني كتلة ديال مول واحد. متفقين؟ إذا الكتلة المولية هي كتلة مول واحد من ذرات هذا العنصر. يعني مثلا هادي نهضروا على هنا الكتلة المولية الذرية. إذا لاماس مولار نسميوها اتوميك، يعني الكتلة
المولية الذرية هي كتلة المولية ديال واحد العنصر كيميائي. مثلا الكتلة المولية ديال الكربون هي 12 غرام بار مول. يعني إلا خديت 6.02 في 10 أس 23 وعبرناها ياك شحال غادي نلقاوها من ذرة الكربون؟ نلقاو 12 غرام من الكربون. أصلا شنو قلنا دار افوكادرو؟ خدا 12 غرام من الكربون هو يحسب عدد الدقائق 6.02 في 10 أس 23. مثلا الكتلة المولية ديال الأكسجين فهي تختلف. علاش؟ لأن العناصر الكيميائية كتختلف من الناحية ديال الكتلة غرام بار مول. يعني في مول واحد ديال الأكسجين عندي 16 غرام، 16 غرام في مولين واحد. طبقا مثلا الكتلة المولية ديال اف او الفاخ الحديد اللي هي 56 غرام بار مول. يعني الا خدينا 6.02 في 10 أس 23 من ذرات الحديد غيعطيني واحد مول. الا ديتو عبرتو غادي نلقى 56 غرام بار مول. اذا اشنو هي الكتله الموليه؟ الكتله الموليه هي كتله مول واحد. كتله مول واحد من ماذا؟ هنا خدينا ذرات، اذا كتله مول واحد من عنصر من ذرات عنصر كيميائي معين. دابا غادي ندوزو لا ماس مولير قلنا اتوميك. دابا غادي نشوفو موليكولار. دونك هنا شنو عندي؟ الكتلة المولية الجزيئية. إذا الكتلة المولية الجزيئية في المثال ناخدو الماء. الماء عبارة عن جزيئة. دونك من اش تيتكون من ذرتين من الهيدروجين. إذا هي جوج مضروبة في لاماس مولير ديال الهيدروجين زائد أكسجين تتكون كذلك من أكسجين ذرة واحدة. إذا لاماس مولير ديالها ديال أكسجين. بالنسبة للاماس مولير ديال الهيدروجين هي واحد، دونك غادي تعطيني جوج في واحد زائد لاماس مولير ديال الأكسجين هي 16. دونك 16 زائد هي 18 غرام بار مول. دونك إلا خديت الماء وخديت منه مول واحد يعني 6.02 في 10 أس 23 جزيئة ماء وعبرتها غادي تلقى 18 غرام. إذا عندي 18 غرام في مولين واحد. مثلا الكتلة المولية ديال CO2 ثاني أكسيد الكربون. إذا شحال عندي من ذرات الكربون؟ عندي واحدة. إذا لا ماس مولير ديال الكربون بلس لا ماس مولير ديال الأكسجين فوا 2. خصني نضرب شحال؟ جوج، لأن عندي جوج ديال الذرات. دونك عندي 2 ديال لي زاتوم. دونك لا ماس مولير ديال الكربون هي 12 بلس 2 فوا 16. دونك التوتال غادي نلقى 12 بلس فوا 16 32. دونك سي 44 غرام بار مول. دونك إلا خدينا الكتلة المولية ديال الكربون ديال CO2 ثاني أكسيد الكربون، يعني إلا خدينا مول واحد من ثاني أكسيد الكربون غادي نلقاو فيه 44 غرام. يعني 44 غرام في مولين واحد. طبقا إذا دابا شفنا الكتلة المولية الذرية وشفنا الكتلة المولية الجزيئية. إذا الكتلة المولية الجزيئية هي مجموع الكتل المولية الذرية المكونة لهذه الجزيئة. إذا نشوفوا الذرات المكونة لهذه الجزيئة وتنجمعوهم. يعني عندي شحال تاع الهيدروجين؟ عندي جوج، دونك خصني نضرب في جوج. عندي الأكسجين واحد خصني يعطيني واحد. هنا عندي شحال ديال الأكسجين؟ جوج، خصني نضرب في جوج. وهنا واحد، دونك خصني نخلي هنا فقط واحد. دابا بغينا ندوزو نشوفوا العلاقة بين كمية المادة والكتلة المولية. دونك غادي نكتب هنا غادي نرجع للمثال ديالي بكل بساطة. نفترضوا بلي باكي وحده فيها 1 كيلو. جبت لك واحد الصاك قلت لك فيه 5 كيلو عامر بلي باكي، دونك فيه 5 كيلو اولا عامر بالوراق. جبت لك الصاك عامر بالوراق عبرتيه لقيتي 5 كيلو. دونك شحال غيكون عندك من الباكي؟ كلكم غادي تقولوا دابا غيكون عندنا 5 ديال لي باكي، لان كل باكي فيها كيلو. دونك كيلو الاول ديال الباكي الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه حتى الخامسه. دونك كيفاش درتي حتى لقيتي 5؟ دونك لقيتي 5 فهو عباره على عدد ديال لي باكي، ما عندوش وحده. دونك هذا العدد
ما خاصش تكون فيه كيلوغرام، ما خاصش تكون وحده. دونك اشنو درتي؟ خديتي 5 كيلوغرام، يعني لا ماس اجماليه اللي عطاتك الكتله الاجماليه قسمتيها لا ماس ديال باكي وحده، الكتله ديال باكي وحده. دونك كيلوغرام على كيلوغرام يمشي غيعطيني 5 ديال لي باكي. انت حصلتي على لي نومبر ديال لي باكي. كيفاش درتي؟ خديتي الكتله الاجماليه اللي عطاتك قسمتيها على الكتله ديال باكي وحده. نفس الامر غادي نديرو هنا. دونك اشنا هو لو نومبر دو مول، عدد المولات. هنا حسبنا عدد لي باكي، هنا بغينا عدد المولات. دونك عدد المولات اشنا هو؟ ما هو الا الكتله الاجماليه اللي غادي تعطيني كيف ما كانت مقسومه على الكتله ديال باكي وحده، ديال مول واحد عفوا. متفقين؟ دونك الكتله ديال مول واحد هي الكتله الموليه، هي كتله مول واحد. متفقين؟ اذا هذه هي العلاقه ما بين كميه الماده و الكتله. دونك غادي نكتبها هنا N تساوي لا ماس على لا ماس مول. إذا أول حاجة غادي نبداو بها هو التمرين واحد. إذا احسب كمية المادة الموجودة في كتلة M تساوي 12 غرام من الحديد. دونك عطاونا كتلة ديال الحديد، عطاونا واحد العينة ديال الحديد Fe لو فيغ اللي كتساوي 112 غرام. وطلبوا مني لو نومبر دو مول، يعني كمية المادة. المعطيات اللي عطاوني M الكتلة المولية ديال الحديد اللي هي 56 غرام باغ مول، وعطاوني عدد افوكادرو اللي عارفينو في الاصل اللي هو 6.02 10 أس 23 مول موازن. اذا كتذكير فقط غادي نذكر به. اذا شنو هو الكتله الموليه؟ هي كتله مول واحد. اذا هنا عطاوني الكتله الاجماليه، عطاوني الكتله ديال واحد العين. اذا باش نحدد كميه الماده، ها هي العلاقه عندي ان كميه الماده لو نومبر دو مول ديال واحد ديال لو فاغ شنو تيساوي الكتله ديال العينه ديال لو فاغ على الكتله الموليه اللي هي كتله مول واحد اللي هي 112 غرام مقسومه على 56. دونك غادي تعطيني 2 مول. متفقين؟ دابا غادي ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني: استنتج عدد ذرات الحديد الموجودة في M تساوي 112 غرام من الحديد. دونك السؤال الثاني بغاو مني عدد الذرات المتواجدة في العينة. فين هو عدد الذرات المتواجدة في العينة؟ هو N. دونك عندي العلاقة N تساوي N sur N افوكادرو. دونك اشنو هي N؟ هو عدد الدقائق المتواجدة في العين. هذه هي N افوكادرو عارفينه هو عدد الدقائق المتواجدة في مول واحد اللي هو 6.02 10 أس 23. إذا هذه العلاقة اللي عندي. شنو طالبين مني هما؟ طالبين مني N. دونك اشنو خاصني؟ كمية المادة وعدد افوكادرو. إذا N تساوي كمية المادة مضروبة في عدد افوكادرو. شحال عندي كمية المادة المتواجدة في 112 غرام من الكربون؟ ها هي حسبناها، هي 2 مول. دونك هي 2 مضروبة في 6.02 10 أس 23. دونك هادي شحال غادي تعطيني؟ هي 12.04 10 أس 23 بدون وحدة. علاش؟ لأنه عبارة على عدد. متفقين؟ دابا غادي ندوزو للتمرين 2. التمرين الثاني: احسب كتلة الألومنيوم التي تحتوي على
1.25 مول من الالومنيوم. دونك بغينا حنا الكتله ديال الالومنيوم اللي كتكون من 1.25 مول. دونك عطاوني كميه الماده ديال الالومنيوم اللي هي 1.25 مول. مزيان. طلبوا مني الكتله. اذا شنو عطاوني؟ عطاوني الكتله الموليه. اذا كمعطيات عندي الكتله الموليه ديال الالومنيوم اللي هي 27 غرام باغ مول. اذا بكل بساطه عطاوني كميه الماده والكتله الموليه باش غادي نخدم. اذا غادي نلقى الكتله. اذا اشنو هي الكتله؟ هي كميه الماده ديال الالومنيوم مضروبه في الكتله الموليه ديال الالومنيوم باش نحصل على الكتله ديال الالومنيوم. دونك كميه الماده هي 1.25 مضروبه في 27. اذا غادي تحسبوا الله يخليكم، غادي تلقاو 33.75 وحده غرام. علاش؟ لان لاماس الكتله الوحده ديال لاماس هي غرام. هذا هو السؤال الاول. دابا غادي ندوزو السؤال الثاني اللي مهم بزاف. علاش؟ لانه هو اللي تيبين لينا واش فهمنا شي حاجه في هذا الدرس ولا لا. اذا احسب كتله ذره الالومنيوم. اذا بغاو ذره واحده، هنا طلبوني ذره واحده. اذا غادي نكتبها هنا ام بريم، نسميوها ام بريم ديال الالومنيوم اللي هي اش؟ كتله ذره واحده من الالومنيوم. اذا هنا بغينا نحسبوا كتله ديال ذره واحده. اذا كمعطيات اللي عطاونا كما العاده اللي هو عدد افوكادرو اللي هو 6.02 في 10 أس 23 مول موان زيرو. دونك هنا كاين جوج ديال الطرق. عندنا الميثود الاولى بروميير ميثود. اذا الطريقه الاولى شنو هي؟ غادي نعتمدوا على الفهم ديالنا. دونك غادي نمشيو فاش يطلبوا مني كتله ديال ذره واحده. غادي نعطيكم انا غير مثال. عندنا واحد العينه فيها 5 كيلوغرام. هاد العينه كتكون من 5 ديال الكرات. دونك كتله كره وحده شحال؟ اوتوماتيكمون هي 1 كيلوغرام. دونك كيفاش درنا؟ خدينا العدد ديال الكتله عفوا قسمناها. خدينا 5 كيلوغرام اللي هي الكتله الاجماليه ديال العينه، قسمناها على عدد الدقائق التي تتكون منها العينه اللي هي 5 ديال الكرات. شحال عطيني؟ 1 كيلوغرام. اذا عطاني كتله ديال الكره وحده. متفقين؟ نفس الامر غادي نخدموا به، ولكن غادي نخدموا به بالنسبه لاش؟ بالنسبه للعينه ديالنا اللي هي 1 مول. دونك عندي واحد العينه اللي هي 1 مول من الالومنيوم. دونك هاد العينه كتكون من مجموعه ديال الذرات ديال الالومنيوم. هاد الذرات هادو شحال هي الكتله ديال هاد العينه كاملها؟ هي كتله مول واحد. شنو هي كتله مول واحد؟ هي الكتله الموليه ديال الالومنيوم. هاد العينه اللي هي 1 مول الا عبرناها غتعطيني كتله ديال مول واحد اللي هي الكتله الموليه ديال الالومنيوم. وشحال عدد الذرات اللي فيها 6.02 في 10 أس 23 ذره. عدد افوكادرو بار مول، لان قلنا مول واحد. خدينا حنا 1 مول. دونك الا خدينا واحد العينه 1 مول غادي نلقاو الكتله ديالها هي الكتله الموليه، وغادي نلقاو عدد الدقائق المتواجد هو 6.02 في 10 أس 23. دونك اشنو غادي ندير باش نحصل على الكتله تاع ذره واحده ديال الالومنيوم؟ غناخذ الكتله ديال العينه اللي هي الكتله الموليه، كتله مول واحد، ونقسمها على عدد الذرات اللي تتكون منه مول واحد. دونك هي 27 مقسومه على 6.02 في 10 أس 23. دونك غادي نحسبها اللي هي 4.485 في 10 أس ناقص 23 غرام. اذا هذه هي كتله ذره واحده. دونك غادي نعاود، بغينا نحسبوا الكتله ديال ذره واحده. غادي ناخذ واحد العينه اللي معروفه فيها الكتله ديال العينه وشحال عندي من دقيقه في العينه. شحال كانت عندنا قبيله في المثال؟ كانوا عندنا 5 ديال الكرات. دونك خدينا الكتله الاجماليه قسمناها على عدد الكرات.
هنا غادي ناخذ الكتله الاجماليه اللي هي الكتله الموليه وغنقسموها على عدد الذرات ديال الالومنيوم. دونك عطاتني هاد القيمه. ممكن انني نتوصل لهاد العلاقه من خلال العلاقات ديالي. دونك غادي نمسح نمشيو طريقه ثانيه. دونك دوزيام ميثود. دونك بالنسبه لا دوزيام ميثود شنو غيكون عندي؟ غادي نخدم بلي غولاسيون اللي عندي. شنو عندي لو نومبر دو مول égal au nombre de particules constituées d'une plaquette par le nombre d'Avogadro. وعندي n le nombre de mol هو لا ماس على لا ماس مول. دونك هنا خدامين في نفس العينه. دونك لو نومبر دو مول غيكون هو. دونك غادي نلقاو بلي راه لا ماس عندنا جوج ديال العلاقات. لا ماس باغ لا ماس مولار شنو تساوي؟ لو نومبر دو بارتيكول باغ لو نومبر دافوكادرو. دونك هنا شحال من بارتيكول عندي؟ شحال من دقيقه عندي؟ شحال من دقيقه بغيت كتله ديال ذره واحده. اذا هاد الكتله غتولي هي ام بريم، هي كتله ذره واحده من الالومنيوم. هادي شنو هي؟ الكتله الموليه. غتبقى هي الكتله الموليه لان الكتله الموليه ما تتغيرش. كتساوي خديت الكتله ديال ذره واحده. دونك عدد هنا الذرات شحال عندي؟ ذره واحده. دونك بحال عندي واحد العينه فيها ذره واحده. وقيل عينه فيها ذره واحده. دونك الكتله ديال ذره واحده هي ام بريم ديال الالومنيوم، وعندي عدد الدقائق المتواجد في هذه العينه هو واحد. هذا عدد افوكادرو. بالنسبه للكتله الموليه وعدد افوكادرو دائما تيبقاو ثابتين ما كيتغيروش. دونك اشنو هي ام بريم ديال الالومنيوم؟ هي لا ماس مولير ديال الالومنيوم على نومبر دافوكادرو. هاني خرجت العلاقه ديالي لا ماس مولير على لو نومبر دافوكادرو، وغادي نلقى نفس القيمه اللي هي 4.485 في 10 أس ناقص 23. اذا دابا غادي ندوزو للتمرين الثالث. إذا حاليا غادي ندوزو للتمرين 3. إذا بالنسبة للتمرين 3 احسب الكتلة المولية للماء. إذا طلبوا مني الكتلة المولية للماء، عطاوني الكتلة المولية ديال الأكسجين والكتلة المولية ديال الهيدروجين. إذا المعطيات راه كاينين في الأسفل. إذا غادي ندوز الكتلة المولية ديال الماء. إذا الكتلة المولية اللي طالبين مني هي الكتلة المولية الجزيئية. إذا ديال الجزيئات. إذا جزيئات الماء فيتتكون من ذرتين من الهيدروجين وذرات أكسجين. إذا بكل بساطة هو عدد الذرات المكونة للجزيئة. إذا جوج في الكتلة المولية ديال الهيدروجين زائد الكتلة المولية ديال الأكسجين. إذا الكتلة المولية ديال الهيدروجين حسب المعطيات هي 1. إذا جوج في 1 غتبقى هي 2 زائد 16. إذا غادي تعطيني 18 غرام باغ مول. دابا غادي ندوزو السؤال الثاني اللي قال لك احسب كمية المادة الموجودة في 3.6 غرام من الماء. إذا بغينا السؤال 1 ولا السؤال 2. إذا بغينا كمية المادة الموجودة في 3.6 غرام من الماء. إذا عطاوني الكتلة ديال الماء ديال جزيئات الماء اللي عندي اللي هي 3.6 غرام. إذا اشنو طلبوا مني؟ كمية المادة. طلبوا مني كمية المادة. إذا بكل بساطة عندي الكتلة وعندي الكتلة المولية، بغيت كمية المادة. إذا كمية المادة ديال الماء ما هي إلا الكتلة على الكتلة المولية. إذا بالنسبة للكتلة شحال عندي الكتلة؟ هي 3.6 مقسومة على 18 اللي هي 1 اللي هي 2 في 10 أس ناقص 1 اللي هي 0.2 الوحدة مول. سؤال 3 احسب كتلة 5 في 10 أس ناقص 2 مول من الماء. إذا عندنا كمية المادة ديال الماء هي 5 في 10 أس ناقص 2 مول. إذا طلبوا مني الكتلة. إذا إلا بغينا الكتلة وعندنا كمية المادة يكفي أنني نمشي للعلاقة التالية. عندي الكتلة وبغاو كمية المادة. عفوا عندي كمية المادة طالبين مني الكتلة. إذا الكتلة ديال H2O
هي كمية المادة ديال H2O في الكتلة المولية ديال H2O. كمية المادة هي 5 في 10 أس ناقص 2 مضروبة في الكتلة المولية اللي هي 0.2. إذا هي اللي غتعطيني 10 في 10 أس ناقص 3، دونك غادي تعطيني 10 أس ناقص 2 الوحدة غرام. إذا هذه هي الكتلة ديال 5 في 10 أس ناقص 2 مول. دابا غادي ندوزو للتمرين 4. غادي نقرا لكم تمرين 4. أولا يتواجد في عينة كمية مادتها 0.85 مول كتلة قيمتها M تساوي 37 غرام. دونك عندي واحد العينة اللي فيها كمية المادة هي 0.85 كتكون من واحد الكتلة اللي هي 37.4 غرام من مركب جزيئي، يعني عبارة عن جزيئة غير معروف يعني ما عرفناش. إذا بغينا نحسبو الكتلة المولية لهذا المركب، دونك إلا بغينا نحسبو أن كمية المادة والكتلة ديما هاد العلاقة، دونك N تساوي لا ماس divisé par la masse molaire. Donc la masse molaire c'est le nombre dans mol, la masse c'est la masse par le nombre dans mol. Donc on a la masse اللي هي 37.4 غرام par le nombre dans mol اللي هو 0.85، غادي نلقاو 44 وحدة غرام par mol. دونك هذه هي لا بروميير كيسيون. دابا غادي ندوزو لا دوزيام كيسيون. علما أن الصيغة الإجمالية لهذا المركب CxO2x. دونك اشنو عطاونا هنا؟ عطاونا لا فورمول اللي هي CxO2x، بحيث أن x فهي واحد الفاريابل اللي ما عرفناش حنا، واحد المجهول. متفقين؟ دونك هنا بغاو لنا نحسبو إكس. اشنو غادي نخدمو؟ غادي نخدمو بالكتلة المولية. علاش؟ لأن الكتلة المولية ديال واحد الجزيئة هي مجموع الكتل المولية الذرية ديال الذرات المكونة لهذه الجزيئة. إذا من خلال هذه العلاقة يعني غادي نجبدو إكس. إذا عندي شحال عندي من السي؟ عندي إكس سي اللي أنا ما عارفاش، دونك إكس في الكتلة المولية ديال السي بلوس شحال عندي من الأكسجين 2 إكس الكتلة المولية ديال الأكسجين. دونك اشنو بغيت أنا؟ بغيت خصني نجبد إكس صافي. غادي نعمل بإكس غتبقى ليا لا ماس مولار ديال الكربون بلوس 2 فوا لا ماس مولار ديال الأكسجين. دونك لا ماس مولار ديال الجزيئة هي CxO2x تساوي x عامل 16 بلس الكتلة المولية ديال الكربون 12 بلس 2 فوا 16. دونك إلا جمعنا غادي نلقاو 44 إكس. إذا لقينا لا ماس ديالو هي 44 إكس وقبيله لقينا هي 44. إذا 44 إكس تساوي 44، دونك إكس تساوي 1. دونك المركب اللي عندي هو CO2 اللي هو ثنائي أكسيد الكربون، هو عبارة عن غاز. دابا غادي ندوزو للتمرين 5. قبل ما غادي ندوزو للتمرين 5 غادي نشوفو الحالة ديال الغازات. دابا شفنا الحالة ديال الأجسام السائلة والحالة ديال الأجسام الصلبة، دابا غادي نشوفو الحالة ديال الغازات. إذا أول علاقة عندي هي كمية المادة هي الحجم على الحجم المولي. غادي نشرحو هاد العلاقة. إذا هاد العلاقة بحال العلاقات اللي سبقوا. كمية المادة هي عدد إجمالي ديال واحد العينة على عدد المتواجد في مول واحد.
كمية المادة هي الكتلة الإجمالية ديال واحد العينة على الكتلة المتواجدة في مول واحد. بالنسبة للغازات كمية المادة هي الحجم ديال العينة كاملة على الحجم ديال مول واحد. VM هو لو فوليوم مولار. لو فوليوم مولار. دونك إلا بغينا لا كونتيتي دو ماتيير يعني ان لو نومبر دو مول هو لو فوليوم هو الحجم على الحجم المولي اللي هو حجم مول واحد من غاز معين. دابا غادي نجي الحجم المولي اللي خصني نعرف عليه هو انه تيتعلق بجوج ديال الحوايج: درجة الحرارة والضغط، مقدارين فيزيائيين. دونك الا كانت مثلا درجة الحرارة هي 20 دوغري سلسيوس والضغط لا بريسيون ديال التمبيراتور لا بريسيون اللي هي واحد اتموسفير كنسميوها الظروف ديال الخدامين واحد الظروف اعتياديه. الحجم المولي لو فوليوم مولار تساوي لينا 24 لتر بار مول. معتقل الا كنا خدامين غادي تبانا لا بريسيون تساوي واحد اتموسفير يعني الضغط الجوي، ولكن لا تمبيراتور هي 0 دوغري سلسيوس. هنا غادي نهضرو على الظروف النظاميه. اش غادي يوقع لو فوليوم مولار يعني الحجم ديال مول واحد غيولي هو 22.4 لتر بار مول. دونك في التمارين هما كيحددوا ليا واش خدام في الظروف الاعتياديه ولا في الظروف النظاميه. الا عطاوني الظروف النظاميه يعني ها شحال تيكون الحجم ديال مول واحد، الظروف الاعتياديه ها شحال غيكون عندي الحجم ديال مول واحد. اشنو هو الفرق بيناتهم؟ درجه الحراره. طبقا هنا عندي دوغري 20 دوغري سلسيوس وهنا 0 دوغري سلسيوس. دونك الحجم المولي بالنسبه لجميع الغازات غادي نلقاوه بحال بحال، تيتعلق فقط باش درجه الحراره والضغط. يعني ميمكنليش انني نجي مثلا نلقى O2 واحد مول من O2 يعني الحجم المولي ديال O2 تيختلف على الحجم المولي ديال مثلا C4H10 غاز البوطان. اذا بحال غاز ثنائي اكسجين بحال غاز البوطان كاملين غادي نلقاوهم تيحتلوا نفس الحجم. الا خدينا واحد مول منهم كاملين تيحتلوا نفس الحجم بشرط انهم يكونوا في نفس الظروف، اما الظروف الاعتياديه او لا الظروف النظاميه. دونك هذه هي العلاقه الجديده اللي عندي اللي توصلنا لها لحد الان. اذا هذه هي ثالث علاقه وغادي نشوفوا العلاقات الاخرين فيما بعد. دونك غادي ندوزو للتمرين ديالنا الله يخليكم. نعتبر ان غاز ثنائي الاكسجين يتواجد في الشروط النظاميه. دونك هضروا لي على الشروط النظاميه. اول حاجه خصني نعرف ان الحجم المولي هو 22.4 لتر بار مول. من درجة الحرارة والضغط أولا احسب الحجم V الذي يحتله 0.8 مول من غاز ثنائي الأكسجين. دونك أشنو عطاوني هما؟ عطاوني 0.8. دونك عطاوني كمية المادة من غاز ثنائي الهيدروجين أكسجين عفوا. دونك عندنا NO2 اللي هي 0.8 مول. دونك عطاوني كمية المادة وطلبوا مني الحجم. اذا غادي نخدموا بهذه العلاقه. عطاوني ان وطلبوا مني في مولار اصلا راه معطيه لينا. علاش؟ قالوا لنا الظروف النظاميه. دونك السؤال واحد عندي كميه الماده تساوي الحجم على الحجم المولي، يعني الحجم هو كميه الماده في الحجم المولي اللي هي كميه الماده شحال عندي 0.8 مضروبة في الحجم المولي اللي هو 22.4. إذا إلا درنا الجداء ديالنا دونك غادي نلقى 17.92 الحجم باللتر.
متفقين؟ 17.92. دابا غادي ندوزو للسؤال 3 عفوا 2. ما هو الحجم الذي تحتله كتلة M تساوي 7.8 غرام من غاز ثنائي الأكسجين؟ دونك بغاو مني الكتلة، عطاوني عفوا الكتلة ديال ثنائي الأكسجين اللي هي 7.8 غرام، وطلبوا مني الحجم ديال هذا الغاز. هذا السؤال كيسولوني على الحجم. اذا انا غادي ننطلق من المعطى اللي عندي اللي هو الكتله. اذا الكتله واش كاين عندي شي علاقه تنجمع ما بين الكتله والحجم؟ بطبيعه الحال لا، عندي كميه الماده تتعلق بالكتله وكميه الماده تتعلق بالحجم. دونك غادي ندوز عن طريق كميه الماده، نحدد كميه الماده هي الاولى، هي اللي ندوز نحدد الحجم. اذا شنو عندي في الاول؟ برومييرمون شنو غندير؟ اول حاجه غادي ندير عندي كميه الماده ديال O2 هي الكتله لا ماس ديال O2 على لا ماس مولار ديال O2. دونك اشنو بغيت انا؟ بغيت لو نومبر دو مول. دونك لا ماس ديال O2 اللي هي 7.8 غرام بار شحال عندي هنا؟ جوج. عندي جوج ديال الذرات ديال الاكسجين، لا ماس مولار ديالها هي الاكسجين، لان جزيئات تتكون من جوج ذرات اكسجين. دونك عندي 7.8 مقسومه على جوج مضروبه في 16. دونك غادي تعطيني 16 غرام بار مول. جبتها منين؟ من المعطيات اللي هي كتلة مول واحد. دونك هي 7.8 مقسومة على جوج 16. غادي نلقى 0.24 تقريبا وحدة مول. دونك هاني حددت كمية المادة. دونك ثاني حاجة غادي ندير غنمشي غنحدد الحجم. دونك عندي كمية المادة ديال O2 هو لو فوليوم ديال O2 على لو فوليوم مولار. دونك لو فوليوم ديال O2 ما هو إلا N O2 لو نومبر دو مول ديال لو ديوكسيجين فوا لو فوليوم مولار. دونك هنا لو نومبر دو مول ديال لو ديوكسيجين شنو هو؟ دونك هو 0.24 fois le volume molaire اللي هو 22.4. Donc 0.24 fois 22.4 par 5,376 litres. Donc هذا هو le volume ديال O2. دابا غادي ندوزو لا تروازيام كيسيون. شنو اللي كتقول لنا؟ احسب كمية المادة الموجودة في 15 لتر من غاز ثنائي الأكسجين. دونك شنو بغينا حنا؟ بغينا كمية المادة. إذا عطاوني الحجم ديال O2 في هذه الحالة هو 15.0 لتر. هنا 15 لتر وطلبوا مني لو نومبر دو مول. دونك كمية المادة ديال O2 سي لو فوليوم par le volume molaire. Le volume هو 15 على le volume molaire اللي هو 22 فاغي. دونك هنا غادي نلقاو 15 بار هي 0 0.67 مول. دابا غادي ندوزو 4 احسب كتلة حجم 22.0 لتر من غاز ثنائي الأكسجين. إذا بغينا نحسبو الحجم ديال 22 لتر من غاز ثنائي الأكسجين. إذا شنو دارو هنا؟ غيروا لينا عاوتاني الحجم وطلبوا مني الكتلة. دونك عطاوني الحجم طلبوا مني لا ماس. دونك ما عندهمش علاقه مع بعضهم ولكن عندهم علاقه مع كميه الماده. غادي نجيو لنفس الخدمه، غنمشيو غنقلبوا على كميه الماده من الحجم هي اللي غنمشيو نحددوا لا ماس الكتله في الحاله الثانيه. دونك غادي نمشي السؤال 4. دونك عندي
N ديال O2 تساوي VO2 par le volume molaire. Donc c'est 22 litres par 22,4. نلقاو 0,9 مول. دونك شنو بغينا حنا؟ بغينا لا ماس. عندنا لو نومبر دومول ديال O2 سي لا ماس ديال O2 على لا ماس مولار ديال O2. دونك اشنو هي لا ماس ديال O2؟ لو نومبر دومول فوا لا ماس ديال O2. باين ياك؟ هنا لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولار. دونك لو نومبر دومول فوا لا ماس مولار. Donc le nombre de mol 0,98 fois 2 fois 16 égale 31,36 grammes. C'est la masse de 22 litres de O2. C'est bon. Donc il y a le كتلة ديال 22 litres من O2.